Sol y arena o sobre. سلام سلام، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة يا رب. Alors اليوم جيتكم فيديو خفيفة تاع الناس اللي يحبوا يروحوا يجوزوا un week-end في ال calme، يروحوا يريحوا بالهم، يروحوا يرتاحوا شوية من الضغط تاع العمل، يرتاحوا شوية من الضغط تاع l'école، ينحيو شوية le stress ويجوزوا de bons moments entre famille ولا en couple ولا entre amis tout simplement. Donc la journée تاع اليوم ديمارات ب un vol. Le vol تاعنا كان شوية بكري، il était prévu vers 8 heures du matin. Donc on s'est rendu l'aéroport مع الصباح بكري، on a pris le vol تاع Alger واد سوف. كيما راكم تشوفوا الحال كان شباب هذاك النهار، وهنايا كنا لحقنا للمطار تاع واد سوف. راح ندير لكم جولة خفيفة في الفندق. الفندق هذا هو فندق 5 نجوم، اسم الفندق La Gazelle d'Or، يعني هي غنية عن التعريف. Donc كنت هنايا درت le check-in تاعي وطلعت باش نشوف الغرفة تاعي. راح ندير لكم كيما العادة un tour في la chambre، تشوفوا كيفاش دايرين les chambres. Bon, la chambre هادية، bon, faut savoir que La Gazelle d'Or فيها 3 parties ولا 4 parties. كاين la coupole، donc la chambre هادي راهي جاية في la coupole. كاينين les tentes qui sont équipées وكاينين les villas. Donc ça dépend نتوما وين تكريو. انايا كيما هنايا كنت في la coupole، donc راني رايحة نوري لكم une chambre اللي جاية داخل la coupole، هكذا تكون عندكم une idée. Et pour الناس اللي تحب تعرف يعني الحال كيفاش راهو لتما، الحال تما راهو جو ربيعي، يعني ما كاش ديك السخانه بزاف. C'est vrai qu'il y a des journées سخونين شوية، بصح ماشي ديك السخانه تاع الصيف اللي تكون عندهم، وفي الليل شوية البرد، شوية يكون الحال بارد، voilà. Mais la plupart du temps يعني جو ربيعي، تقدروا تلبسوا demi-manches، يعني الحوايج تاع الصيف تاعكم. تما الناس اللي يحبوا يعرفوا واش يدوا معاهم تما يكونوا عندهم أطفال ولا يحبوا يعرفوا واش يدوا معاهم comme vêtements. Voilà, donc قُلت لكم la chambre هذه هي، هذه c'est une chambre single، يعني هاد غرفة لشخص واحد، فيها un grand lit كيما راكم تشوفوا، le lit il est très confortable، la chambre elle était très propre. هنايا واش تلقاو فيها؟ تلقاو فيها une télé، une coiffeuse، le grand lit هذاك اللي وريته لكم، وين تحطوا les vêtements تاوعكم، وفي la salle de bain راهي جاية مع les sanitaires. كاين هنا une douche italienne. Voilà, كيما راكم تشوفوا، la chambre يعني elle est propre. يعني كي نشوفو on compare rapport qualité prix نلقاو بليك هذاك هو. وهنايا كانت هذه هي المنظر اللي نشوفو من la fenêtre تاع la chambre تاعي. Donc عندكم هنايا في la cour شغل قاعدة هكذا، تقدروا تقعدوا العشية en fin de journée ولا تحبوا تاخذوا le petit déj ولا الفطور تاعكم لتما، يعني كيما حبيتوا، جاي شغل قاعدة عربية. كيما راكم تشوفوا en face le restaurant تاع la coupole، يعني chaque كيما قلت لكم بلاصة يكونوا فيها هكذا des chambres عندهم le restaurant اللي تابع ليهم. وشوفوا لي الرمال الذهبية تاع واد سوف. المنظر ولا أروع، الحال هذاك النهار كان magnifique، يعني vraiment أنا استمتعت بالبزاف وغيرت النظرة تاعي كامل على يعني المناطق الجنوبية، وراح يولوا من بين المناطق المفضلة عندي، surtout que هاد الوقت اللي يكون فيه شوية البرد، يعني واحد ما يعرفش وين يروح، ولا شغل حنا نقولوا غير في الصيف اللي كاين تحواس نروحوا للبحر والآخر، mais والله غير المناطق الجنوبية تاعنا غير فيهم بلايص بزاف شابين، يعني ça vaut le coup واحد يروح و se déplace même en famille، même تاخدوا les enfants معاكم يروحوا يستمتعوا يا لو كان بال week-end، يا لو كان في العطلة الخريفية، يا لو كان تسرقوا روحكم نهار ولا يومين هكذا وتروحوا تريحوا راسكم وتعاودوا تولي، صدقوني ما رايحينش تندموا. قلت علاش لا لا نزيد نتمشى شوية ونصور لكم معايا جمال الطبيعة في هذا المكان والهدوء والسكينة تاع هذا المكان. يعني نتوما كي تقولوا، انا وحده كنت نقول الصحراء ما فيهاش الاخضرار، ما فيهاش النباتات، تشوفوا غير الرمال، تشوفوا غير الصحراء. والله العظيم غير هاد الخطرة غير انا بدلت رايي complètement. انا كنت قبل ما نروح هاد ال week-end هدايا شفت quelques vidéos تاع la Gazelle d'Or، شغل كانت عندي une idée، بصح ماشي كيما حبطت وشفتها بعيني. هنايا juste après la coupole عندكم le parking، هنا كاين une cour، عندهم des activités. تحبوا تكرو les vélos تقدروا تكرو les vélos، تحبوا تجيبوا les trottinettes تاع ولادكم، تحبوا déplacer en voiture تجيبوا معاكم les vélos تاعهم، عندهم l'activité تاع ال quad. يعني كاين بزاف les activités اللي يقدروا يديروهم الاطفال هنا العشيه، بلا ما نهضروا على هذيك تاع يطلعوا الفوقا فوق الرمال ويبداو يتزحلقوا. يعني كاين ولا les activités ما يخصوش هنايا. هنا كاين un magasin ومن بعد نوريه لكم، يبيع les souvenirs pour les immigrés والناس اللي جاية من الخارج، تقدروا تدوا معاكم des souvenirs، يعني بلا ما تخرجوا ولا déplacer لبرا، داخل l'hôtel تلقاو كلش. وشوفوا هنا وين تمشيو كاين النباتات، كاين الاخضرار، تسمعوا زواوش، ال calme. ال calme هي normalement ال calme يتنسمعش، بصح ال calme تسمعوه هنا. J'ai eu du plaisir، يعني énormément du plaisir. درت جولة وحدي مع راسي، مشيت وحدي، صورت وحدي. والله غير يتنحى لك le stress، يتنحى لك القلق تاع المدينة، يتنحى لك الضغط تاع العمل، يتنحى لك هذاك الضغط تاع la routine تاع القراية تاع الأطفال، تاع الخدمة، تاع كل حاجة هنايا. يعني مكان للراحة بامتياز، أنا ننصح به من جميع واحد راهو حاب يدير le vide dans sa tête. حبطوا هنايا un week-end، 2 nuitées يكفيوكم، يكفيوكم largement. Donc هنايا كيما قلت لكم كنت درت un tour. نقدر نقول لكم حاجة وحده، c'est que رايحين تمشيو حتى تكرهوا عندكم ما تمشيو في هاد l'hôtel، parce que هاد l'hôtel الله يبارك عليه كبير وما يخلاص. الناس اللي تعرف تسوق ال vélo انا ننصحها دير une balade en vélo. كاين même هنا ال caniche يستناكم قدام الاخر، كاين les voiturettes هادوك، les voiturettes هادوك، كاين des agents تما تاع l'hôtel يديبلاسيو بيكم وين حبيتو. يعني التنقل تما ساهل même للناس الكبار، الا ديتو والديكم ولا ديتو ما باليش انايا انسان شخص كبير هكذا معاكم ما يقدرش يتمشى، كاين les voiturettes يدوكم وين حبيتو، يديبلاسيو بيكم داخل l'hôtel كيما حبيتو. كاين même un zoo تقدروا تشوفوا تما les gazelles، كاين un circuit اللي تلعبوا به ال quad، تلعبوا فيه ال quad. يعني les idées ما يخلصوش في هاد l'hôtel و les activités ما يخلصوش في هاد l'hôtel. كاين normalement 3 piscines، الناس كانت تعوم parce que كان الحال شباب وكانت كاينه سخانه، يعني الانسان يقدر يعوم بلا ما يمرض. عندهم un très grand spa. يعني la vidéo هذه عندها التكملة تاعها parce que ما قدرتش نحط لكم كلش في une seule vidéo، حبيتكم تتمتعوا بادق التفاصيل وتعرفوا كامل واش فيه l'hôtel. شغل حبيت نعطي له vraiment حقه باش تعرفوا. يعني كي تحبطوا، انا ماذا بيا انا كي نشوف فيديو في اليوتيوب يوروا لي فيها كلش، يعني ما يقعدش عندي غموض. كي نحب نديبلاسي على يعني نشوف un bon plan هكذا في اليوتيوب، كي نديبلاسي على بالي اني رايحة نشقى ماشي في باطل. Donc انا تاني ماذا بيا تعيشوا معايا اللحظة يعني كيما لازم الحال، تشوفوها بتفاصيلها، تشوفوها بالايجابيات وبالسلبيات. يعني انا دائما نكون معاكم صريحه في les vidéos تاوعي ونحب تستفادوا le maximum معايا. Donc هنايا كاين même un espace de jeux pour enfants، كيما راكم تشوفوا un data show، un écran كبير يشوفوا فيه les dessins animés، وكاين الالعاب. وكيما هنا كاينه une dame راهي مع بنتها، راهي تشوف في ماتشا. شوفوا même c'est une tente، بصح شوفوا la qualité تاع la tente، شوفوا كيفاش دايرة la tente هذه. C'est un endroit magnifique، والله ما راكم رايحين تندموا عليه. شوفوا كيما هنا صورت لكم la piscine extérieure تاعهم، قدام هاد la piscine كاين un grand spa من بعد نوريه لكم. Donc اللي راهم حابين يشوفوا التكملة تاع الفيديو هذه ما عليكم غير تشوفوا la vidéo هذه حتى الاخر وتكملوا تشوفوا la deuxième vidéo، parce que فيها تاني تفاصيل واحد اخرين بزاف شابين، وفيها تاني un autre endroit اللي كنت رحت له في الليل، c'est un autre complexe اللي كنت رحت له في الليل، اللي vraiment صح تاني يستاهل الواحد يروح يزورو. راكو تشوفوا la piscine très très propre، يعني même في هاد la période اللي normalement ما راهيش la période تاع كيما واحد يقول واحد يعوم فيها، mais la piscine elle était très propre والناس كانت تعوم. ما حبيتش انا نصور كلش. يعني هنا شوفوا كي بدا يطيح الليل، كي لحقنا وقت المغرب، شوفوا المنظر شحال شباب. شوفوا la piscine كيفاش تولي في الليل. Magnifique. La vue, elle est magnifique. والله غير هاد المكان يعني أنا ننصح به من جميع واحد راهو حاب يرتاح وما عرفش وين يروح، parce que حنا généralement نحبوا نديبلاسيو ونحبوا نروحوا نحوسوا، نحبوا نحو على خاطرنا، بصح des fois نحصلوا ما نلقاوش وين نروحوا. يعني le choix vraiment شغل le choix ما كانش بزاف، donc انا ننصح بالناس اللي ما لقاتش وين تروح هاد الفتره ولا même décembre، le réveillon راهو جاي، يعني يديبلاسيو هنايا. ونقدر نقول لكم باللي chaque nuit, surtout les week-ends, je parle des week-ends, les week-ends عندكم chaque week-end يجيبوا un chanteur. D'ailleurs من بعد في la prochaine vidéo حنوريكم le programme تاع les week-ends prochains اللي واش كاين فيهم comme programme. يعني انا le week-end اللي حضرت فيه كانوا جابوا فيه هذيك la chanteuse سماح عقله، وكانت animée la soirée très très bien وجازت هايله. Donc هنايا هذا le magasin اللي قلت لكم عليه يبيع les souvenirs، كيما راكم تشوفوا عنده des trucs traditionnels typiquement تاع الناس الجنوب، الناس اللي تحب تروح لتما وتجيب معاها des souvenirs تاع الصحراء. عندهم les bracelets، عندهم les porte-clés، عندهم الحنة تاع الصحراء، عندهم هادوك les flûtes pour enfants. يعني تديو حاجة هنا، impossible ما تديوش هنا. هادوما c'est des produits artisanal. هادو les produits هادوما يخدموهم لتما تاع تمر وتاع، يعني انا ما عرفتهمش كامل، بصح كاين بزاف منتجات يعني مشتقات التمر. هنا هادوما كيما نشوفوا les décos هادوما تاع الصحراء، كاين des bibelots، كاين des tableaux شابين، كاين بزاف عفايس شابين. اللي يحب يعرف تكون عنده une idée على les prix، زوميو شويه برك في la vidéo حتخرج لكم les prix. Les prix sont affichés قدام chaque article. كاين هنا les portefeuilles، كاين هادوك les porte-monnaies اللي مخدومين بالجلد. شوفوا كيما انا هدايا كان عجبني، كانوا فيه plusieurs coloris، كان فيه le vert normalement, y avait le noir et le marron, les quatre couleurs كانوا شابين. Le prix تاعو 165 الف، يعني c'est des prix abordables اللي تقدروا تشروهم ويقعد لكم un souvenir اللي تشفاو عليه. Voilà, donc كيما قلت لكم هنايا ما راكمش محتاجين باش تخرجوا من l'hôtel، تسمى la navette تاع l'hôtel اللي تجي تديكم، كاينه une navette justement, y a un grand bus تاع l'hôtel. كي تكونوا مريزيرفيين، vous précisez مع la réceptionniste، قولوا لها بلي حنا ما عندناش un moyen de déplacement، يجوا ب la navette يدوكم من الباب تاع l'hôtel، plutôt من الباب تاع l'aéroport ويحطوكم في l'hôtel، وفي ال retour كيف كيف يدوكم من l'hôtel ويرجعوكم l'aéroport. يعني ما عندكمش العناء تاع التنقل aéroport hôtel، هذه نحوها من راسكم. Voilà, donc قلت لكم la navette تاعهم كبيره، يعني ترفد pas mal de personnes, c'est un grand bus، يعني ما حاش تخافوا ما تكفيش بلاصه ولا. هنايا y avait تاني des tenues traditionnelles، كانوا عندهم هذوك القشابيات، y avait des شغل des gilets هكذايا traditionnels، كانوا عندهم جبب تاع البنات صغار، يعني تقدروا تدو حاجه من هنايا. الناس اللي تحب لي تدي معاها les souvenirs في كل حاجه. Alors voilà, هنايا كان طاح الليل كيما راكم تشوفوا، العائلات برا يتمشاو في امان، les agents de sécurité partout. وهنايا كي يكونوا ولادكم يلعبوا بال vélo ولا بال quad ولا ب les trottinettes ما تخافوش عليهم، parce que c'est interdit طوموبيلات يمشوا داخل l'hôtel. تسمى غير يدخلوا من الدخله يروحوا يقاريو directement في ال parking. Y a toujours des agents اللي ما يخلوهمش يمشيو هكذا، ils ont évité كامل les accidents بعيد الشر اللي يقدروا يصراو، surtout qu'il y a des enfants صغار اللي يكونوا يجريو ولا. Donc la sécurité, elle y est, ما كانش مشكل في هذا le côté. هنايا كنت وريت لكم l'extérieur، يعني باش تشوفوا à peu près تكون عندكم une idée على l'extérieur. الحال بزاف شباب هذاك النهار، كانت مازال هذيك الدفا، pratiquement الدفا هذاك، ماشي داك البرد vraiment القارس اللي واحد ما يقدرش يحمله. ان شاء الله تكونوا راكم تستمتعوا بهاد la vidéo معايا، وان شاء الله يعني تكون parmi les destinations prochaines تاعكم.